الله الرحمن الرحيم، وياكم كابتن جعفر مدرب سباحه. هاي نصيحة لاصحاب المسابح، اخوان، هو داخل ب 5000 او ب 3000 بس راح يخرب له مليونين. قول شلون؟ هو داخل له بالباص قطني، هذا القطن هذا يدمر الفلاتر، اذا مو لايلون ما يدخل اللباس، اذا مو لايلون ما يدخل. وانت عندك اضافي بالنجادات، بالكافتريا مال النجادات عندك الباسات اضافي على 2000، على 3000. اللي ما عنده الباس يعني لايلون انت تبيعه له. هاي لكم الفلاتر قاعد تسحب، لان هذا اللباس بالكلور والحامض مال المسبح قاعد ينزل خيوط، وهذا الفلتر من يسحب وين يتشلب الخيوط؟ من مراوح، وانت راح تعطل الفلتر وبسبب هذا. واكثريتهم قاعد يطبون من ملابسهم، يعني هسه هذا طاب بفالينته. ليش طاب بفالينته؟ طاب مسبح هذا لازم تحافظ عليه، حتى لو داخل بخمسه، واذا تخرب لك مليونين ثلاثه. وياكم كابتن جعفر.